طيب دابا ندوزو ليكزيرسيس 6. ليكزيرسيس 6 كيقول écrire un algorithme permettant pour du réel A et B donner le résultat de l'équation de premier degré AX plus B égale à 0. دونك قال لك كتب لي واحد الالغوريثم يعطيني النتيجه ديال المعادله AX plus B égale 0. دونك تري بيان ساهل التمرين. دونك اول حاجه نسميو الالغوريثم ديالنا. الالغوريثم ديالنا الغوريثم نسميو مثلا سوليسيون. متفقين؟ سوليسيون مثلا متفق عند السوليسيون. ياك تاني حاجه خصنا نديكلاريو. دونك خصنا نديكلاريو A و X و B. تري بيان. دونك الفاريابل يعني المتغيرات غنديرو A و B و X غيكون عندهم لو تيب ديالهم غيال. علاش؟ حيت قالوا لك هنا غيال والنتيجه خصها تكون غيال. مي الا قالوا لك بور دو زونتي يعني كينتميو للزاد، دونك غدير A و B اونتي و X غادي يكون غيال. علاش؟ حيت غادي تكون مثلا النتيجه موبيتوها. دونك موبيتوها ابارتين ا R. تري بيان. مي هنا قال لك كلهم غيال، دونك دير كلشي غيال. تري. دونك دابا نبداو الالغوريثم ديالنا. ديبيت يعني غنبداو الهدف ديال الالغوريثم. دونك خصنا اول حاجه يعطيني او بي، ندير لي اكريغ، نعطيو الميساج دوني دو ريال دو ريال اي بي سيدي الميساج ديالك شد القوس. تري بيان. دونك فاش غتجي دير ليغ صور معايا دابا درتي بي ليغ بي ا. شنو غادي يوقع؟ حنا دابا حنا في الالغوريثم غنعطيوه ا هو اللي لاصق في اكس و بي هو اللي ما لاصقش في اكس. مي حتى فاش غدير لي ليغ بي ا غيولي قالب له كلشي. دونك دير لي ليغ ا بي نفس الترتيب هنا ديرو هنا. نتمنى يكون واضح. تري بيان. درتي ليغ ا بي. تري بيان. دونك دابا غتبدا الخدمه ديالك. الخدمه ديالنا عندنا فيها مشكل. الا كان ا كيساوي زيرو دونك بي تا هو خصو يساوي زيرو. متفق؟ الا كان ا ديفيرون زيرو دونك ليكواسيون دونك سوليسيون ديال ليكواسيون هو موان بي سور ا. دونك غنديرو سي نكتبو هنا سي ا ديفيرون زيرو. ديفيرون كنكتبو هذا الرمز اولا هذا الرمز. هادي تا هي ديفيرون. تري ديفيرون زيرو الوغ. تري بيان. دونك الوغ موان بي سور ا هو اكس. دونك غتكتب ليه ولا خليه هو حتى الاخر. دونك موان بي سور ا هو مي سينو الاحتمال الثالث هو يكون ا ايكال زيرو. دونك ا الى ايكال زيرو دونك غيكون عندنا جوج احتمالات ديال بي، يا اما بي ديفيرون زيرو يا اما بي ايكال زيرو. دونك غنبداو بي ايكال زيرو حيت هو غيكون عندنا الحل. قبل وقيله حيت ما غاديش يكون نفس الحل دونك غادي نديرو اكريغ نعطيوه الحل. تفهم؟ دونك غادي نديرو لي اكريغ باش ما نطولوش بزاف. غنديرو ليه ميساج اكس ايكال ياك نسدو الميساج ونديرو الفيرغيل ونديرو اكس. هادي هي كتبه. دونك الاكس غيخرج لي شد القوس. فهمتوا كيفاش؟ ولا دير لي سوليسيون دو ايكواسيون اي اكس
بحال دونك هادي حتى هي ساهله، بغيتي زعما تختصر الوقت والمجهود ديالك. دونك غدير لي سينو غتدير وسط سينو عاوتاني سي بي إيكالا زيرو. إلا كان بي إيكالا زيرو ألوغ حنا سينو راه هو عارف أن إيكالا زيرو، بلا ما تكتب لي إيكالا زيرو خطأ، مكتبهاش لي عافاك. دونك هنا إيكالا زيرو، دونك بي إيكالا زيرو، دونك المعادلة السحل غيكون عندنا الحل. جميع الأعداد اللي كتكتمل راها سميتو راها حل. دونك كتكتب لي إكخيغ ياك، غتكتب لي توت ريال إي سوليسيون حسب الميساج ديالك سد القوس. مي عندنا درنا سي بي إيكال، دونك سينو بي ديفيرون زيرو، بلا ما تكتب لي عاوتاني ديفيرون زيرو خطأ. سينو ما تكتب قدام، سي كتب قدام. سينو غتكتب لي إكخيغ معادلة لا تقبل حل. دونك دير لي ليكواسيون n'accepte pas une solution. سد الميساج ديالك، يعني المعادلة لا تقبل حل. سوليسيون في ار، دون ار دير لي مثلا بلاش كيلاش. دونك إيكواسيون لا سولف با اي سوليسيون. دونك شنو من بعد؟ لا سولف با دو سوليسيون، هادو نسي او سوليسيون دو سوليسيون. تخي بيان. دونك كتبتي لي الميساج ودابا غتبدا تسد فيه فانسي. دونك هاد السي وعندنا السي وحده اخرى، عندنا هاد السي وعندنا هاد السي. دونك الفانسي ديال هادي وغندير عاوتاني الفانسي ديال هادي. درت الفانسي دونك فان. دابا كيفاش غيخدم هاد الالغوريثم؟ غتعطي او بي مثلا ا ايكالا 3 بي ايكالا مثلا 6. دونك هنا الا كان على لاحظتو ا ديفيرون زيرو بي ديفيرون زيرو، دونك فين غادي يجي ا ديفيرون زيرو؟ دونك غادي يوقف غير هنايا، حدو هنايا. دونك غيدير لك السوليسيون موان بي سيغ اللي كتساوي موان سي سيغ 3 اللي هي موان 2. دونك اكس ايكالا موان 2. مي الا كان ا ايكالا زيرو كيولي احتمال اخر، مثلا درت لي ا ايكالا زيرو بي ايكالا زيرو. دونك غادي يدير لك نيشان غيدير في ليكواسيون توت ريال اي سوليسيون، يعني جميع مثلا غيدير لك اكس ايكالا مثلا ار، يعني جميع الاعداد اللي كتبنا بار راه حل المعادله. ملي درتي لي ا ايكالا زيرو بي ايكالا مثلا 2 غيدير لك بان ليكواسيون سو با دو سوليسيون. تري بيان، كنتمنى يكون واضح ليكزيرسيس، راه ساهل بزاف.